بص، خلينا نفكر سوا كده لحظة. انت حاسس ان سنة 2019 كانت من كام سنة؟ سنتين؟ 3 بالكتير؟ طيب، خليك معايا عشان اللي جاي ده ممكن يصدمك شوية. هل فعلا بتحس إن 2019 دي كانت يا دوب امبارح؟ لو إجابتك فما تقلقش، أنت مش لوحدك خالص. دي ظاهرة عالمية وليها تفسير علمي على فكرة. الحقيقة بقى إن 2019 عدى عليها أكتر من 5 سنين كاملة. أيوة، 5 سنين، مع إننا كلنا تقريبا حاسين إنها كانت من سنة ولا 2. أول ما بتسمع المعلومة دي ممكن تسرح وتقول لنفسك إزاي ده حصل؟ هو في سنين من عمري راحت فين؟ الإحساس ده مش مجرد تهيؤات، ده ليه تفسير علمي دقيق بيشرح إزاي مخنا بيضحك علينا في إحساسنا بالوقت. طيب، السؤال هنا، هل الإحساس إن الوقت بيجري بسرعة ده وهم ولا دي حقيقة؟ الإجابة هي الاتنين مع بعض. الإحساس نفسه حقيقي، لكن فكرة إن الوقت نفسه بيسرع دي مش حقيقية، وفي علم كامل بيفسر اللغز ده. طيب، إزاي بيحصل كده؟ في فرع في العلم اسمه علم النفس الإدراكي، وده بيركز على طريقة فهم مخنا للمعلومات اللي حواليه، ومن أهمها الوقت. الفكرة ببساطة إن إحساسنا بالوقت مش زي ساعة الحيطة، لأ، ده معتمد تماماً على الذاكرة بتاعتنا. كل ما المخ يسجل ذكريات وتجارب جديدة، كل ما يحس بأثر رجعي إن الفترة دي كانت طويلة ومليانة أحداث. والأغرب بقى إن المخ بيقيس الوقت بأثر رجعي، وده حسب دراسة مهمة جدا من الجمعية الأمريكية لعلم النفس. يعني إيه بأثر رجعي؟ يعني المخ مش بيحس بالوقت وهو بيعدي، لا، ده بعد ما اليوم أو الشهر يخلص يبص لورا ويقيمه. فلو يومك كان روتيني وممل وكله شبه بعضه، المخ بيشوفه كأنه حدث واحد بس، قصير وتافه. بص كده على المقارنة دي وهتفهم كل حاجة. اليوم اللي مليان أحداث جديدة ومختلفة، المخ بيعمله كذا ملف، فلما تيجي تفتكره تحس إنه كان طويل ومليان حياة. أما بقى اليوم الروتيني، المخ بيعمله ملف واحد بس، ملف مكرر، كأنه بيقول ما في جديد حصل النهاردة. فبالتالي بتحس إن اليوم ده طار في ثانية. باختصار، لو حياتك كلها تكرار، مخك مش بيشوف إنك عشت 365 يوم في السنة، هو بيشوف إنك عشت نفس اليوم 365 مرة. طيب تمام، فهمنا الفكرة. بس ليه تحديداً بنحس إن الوقت بيجري أسرع بعد 2019؟ هنا بقى الموضوع بيدخل في حتة أعمق شوية، والسبب هو حدث عالمي كبير غير كل حاجة في حياتنا. كلنا طبعاً فاكرين سنة 2020 لما العالم كله تقريباً وقف. الفترة دي هي اللي عملت الخلل الكبير في ساعتنا الداخلية. في دراسة مهمة جداً اتنشرت في المجلة العلمية المرموقة Nature Human Behavior، ولقت إن إدراك الناس للوقت وقت الإغلاق اتشوه تماماً، لدرجة إن 80% من المشاركين في الدراسة حسوا إن الوقت بيمر بشكل مختلف. أيام بتعدي كأنها سنين من كتر البطء والملل، وفي نفس الوقت شهور وسنين بتطير كأنها لحظات. هي دي كانت وصفة ضياع الوقت بالظبط. لما كل يوم يبقى نسخة طبق الأصل من اللي قبله، نفس البيت، نفس الناس اللي بنشوفهم، نفس الروتين، المخ هنا بيعمل إيه؟ بيبطل يسجل أحداث جديدة أصلاً. فلما تبص ورا على السنين اللي فاتت دي، بتحس إنها كلها كانت فترة واحدة وعدت بسرعة. ممكن تكون عشت 5 سنين فعلاً، بس مخك شايفهم نسخة مكررة من سنة واحدة بس. وفي عامل تاني ضخم دخل على الخط وساهم في المشكلة دي، وهو تأثير السوشيال ميديا على برمجة مخنا وساعتنا البيولوجية. التليفون بقى بيدينا جرعات دوبامين سريعة ومتتالية، فيديو 10 ثواني تعمل سكرول، فيديو تاني، وهكذا. أبحاث من جامعة هارفارد بتوضح إن التحفيز السريع جدا ده بيخلي مخنا يزهق من الواقع اللي إيقاعه أبطأ بكتير. يومك الحقيقي بقى ممل جدا مقارنة بالفيديوهات السريعة دي، فمخك بيعمل إيه؟ بيختصره ويحس إنه أقصر. وبعيداً بقى عن الروتين والسوشيال ميديا، في سبب طبيعي ومنطقي بيخلي الوقت فعلاً يجري أسرع كل ما بنكبر في السن. دي حاجة اسمها نظرية النسبة الزمنية. شرحها بسيط قوي. لما كان الواحد عنده 10 سنين، السنة كانت بتمثل 10% من عمره كله، ودي فترة كبيرة جدا. لكن لما يبقى عنده 30 سنة، السنة بتمثل حوالي 3% بس من عمره. فطبيعي جدا يحس إنها بتعدي أسرع، لأنها بقت جزء أصغر من حياته كلها. طيب، بعد ما فهمنا كل أسباب المشكلة، نيجي للسؤال الأهم: إزاي نستعيد وقتنا اللي بيضيع ده ونبطئ الإحساس ده؟ الحل موجود ومثبت علمياً. المشكلة الحقيقية مش إن الزمن بيجري، لأ، المشكلة الحقيقية
إننا مش بنجرب حاجات جديدة، مش بنكسر روتين حياتنا وعايشين على وضع الطيار الآلي أو الأوتوبايلوت. حياتنا بقت عبارة عن تكرار، وده بالظبط اللي بيخلي السنين تتسرق مننا من غير ما نحس. طيب إيه الحل؟ الحل علمي وبسيط، وأبحاث من جامعة ستانفورد بتلخصه في 3 خطوات. عشان تبطأ مرور الوقت وتستعيده تاني، لازم ترجع تشغل مخك وتجبره يسجل ذكريات جديدة ومفصلة. إزاي؟ أولاً، اعمل حاجات جديدة ومختلفة. تانياً، اكسر روتينك حتى لو بحاجات تبان تافهة زي إنك تغير طريقك للشغل. تالتاً، اتعلم حاجة صعبة، حاجة محتاجة تركيز ومجهود. الفكرة إن المخ لما بيلاقي تفاصيل وأحداث معقدة وجديدة يسجلها، بيحس بأثر رجعي إن الفترة دي كانت أطول وأغنى ومليانة بالحياة. يعني في النهاية المعادلة واضحة، الوقت مش هو اللي بيهرب، إحنا اللي مش بنعيش كل لحظة فيه بشكل حقيقي. إحنا اللي سمحنا للروتين ووضع التيار الآلي إنهم يسرقوا مننا أغلى حاجة بنملكها، عمرنا. من 2019 لحد دلوقتي، في ناس ضاع منهم فصل كامل من حياتهم، وفي ناس تانية عاشوا أحلى أيامهم. السؤال بقى اللي لازم كل واحد فينا يسأله لنفسه: أنت مين فيهم؟